مع اقتراب احتفال محافظة بورسعيد بعيد شم النسيم، لقاء مع الفنان التشكيلي الكبير الأستاذ محسن خضير، يعتبر مؤسس فكرة أصلا احتفال بورسعيد بالأولمبياد كل عام. أحب أحرك في البداية. اهلا بيك. اهلا بيك. قامة زي حضرتك قدرت تحفر كلمة احتفال بورسعيد وارتباطه بالليمبي في شم النسيم. قدرت تخلي بورسعيد متميزة في ده لسنين طويلة. عايزين نتكلم من أول يوم حضرتك اخترت المجال ده. اول يوم كان امتى، او حضرتك جات لك فكره الاولمبياد تتخيل بورسعيد امتى؟ الحمد لله ان بورسعيد متميزه بالفكره دي. لانها فعلا ميزه. دي بقى انا حاولت ان انا احافظ عليها عشان ما تنقرضش. يعني استخسرت ان حاجه حلوه زي عيد قومي، اصل ده يعتبر عيد قومي. استخسرت انه يضيع، لان في حاجات كتير جدا عماله تضيع من بورسعيد وتروح منها، وبتبقى كل اسف بتاخدها بلاد تانية، مش مشكله يعني. لا، انا اول يوم كنت عملت حاجه عن كان مناحم بيجن ايام كام سنه؟ الحرب يعني. يعني من سنه 99 79 تقريبا. كنت صغير. اول شخصيه عملتها، وبعد كده بقى عملنا بقى شخصيات عربيه، لان كانت في انت فاهمه ان قصه اللم دي اي حاجه يعني، كان اي خلافات او اي عداء مع اي حد بنعتبره يعني ايه. يعني كان زمان بنعتبره يعني زي معدل بصر. فكنا زي مثلا في الواحد بيجي يعمل حاجه مش عاجبانا بننتقدها، فبنضطر ان احنا نجسدها او نعملها. فده قعدنا شويه ايام حوالي 5 6 سنين كده. عملنا شويه شخصيات عربيه يعني. وبعد كده بقى دخلنا بقى في الحاجات اللي هي دروس الخصوصيه والمستشفيات الاستثماريه والحكام بتاع ماتشات الكوره وحاجات كتير يعني عملناها جسدناها. وزي كان شويه ايام كده كانت اللحمه غاليه جدا. عملنا عن اللحمه انها غاليه جدا. يعني الحاجات اللي كانت بتمس الناس يعني. من 79 ل 2016 حضرتك اخترت نقد الظواهر السياسيه والاجتماعيه عن طريق الليمبي. بالظبط. طيب حضرتك شايف ان دوت كان مثلا بيشعر المواطن بيه ان هو حاسس بالمعاناه اللي حضرتك بتكتب فيها؟ طبيعي، لان انا بختار الحاجه اللي هي الناس بتعاني منها قوي وبتاخد بالها منها، ولذلك يعني مش بختار اي حاجه. مش اي حاجه بختارها. بفضل ادور وابحث واعمل لغايه لما اشوف حاجه الناس فعلا بتعاني منها. انا السنه دي يعني السنه اللي فاتت عملنا داعش. كان داعش الناس لما خدوا 22 الليبيين. الليبيين دول وعدموهم، كانت الناس زعلانه جدا جدا، وكان زي كابوس كده، والناس فضلت بتغلي. انا المشهد ده يعني فضل بأثر معايا لغايه لما فعلا نفذته. والناس كانت مستجيبه جامد جدا. على فكره من احسن السين اللي انا عملتها في وعملت شده جامده جدا على المستوى الخارجي كمان، كان موضوع قطر وكان موضوع داعش ده. يعني من الحاجات الجامده والله. السنه دي حضرتك اخترت موضوع بيتكلم عن ايه؟ السنه دي اخترنا موضوع الدولار، لان هو الدولار عمال يروح ويجي، يعني يطلع وينزل ويطلع وينزل، وبيطلع بطريقه يعني مش يعني غير عاديه، مستفزه. يعني اول مره يطلع يقولوا 11 جنيه وشويه او 12 جنيه، ما اعرفش يعني. فحسيت ان وكل حاجه عماله تغلى تغلى، يعني كنا متوقعين نجيب حاجه من عند البقال، من عند اي حد يقول لك ده معلش زادت، تكلموا لك الدولار. الله، الدولار اتضح الدولار ده متحكم في كل حاجه، حتى في الفول والطعميه بتاعت الناس الغلابه. طب ليه فول وطعميه؟ حتى الفول والطعميه يقول لك ما هو الفول بيستورد. يا جماعه الفول بيستورد. قال ما احنا دلوقتي ما عندناش اراضي زراعيه زي زمان. عندنا الفول قليل، وعندنا مش عارف ايه قليل وايه قليل، فبنضطر انها تستورد. فالدولار متحكم في كل حاجه. وبعدين احنا كان عندنا الجنيه ده كان ما شاء الله كان حكايه، يعني كان بيجيب كان ب 9 جنيه استرليني. الجنيه بتاعنا المصري اللي هو ده بسم الله ما شاء الله. يعني حضرتك لما حتى لما الدولار اخترت مليون مره بسم الله ما شاء الله لما حاجه. اخترت تمثل الجنيه في العرض السنه دي اخترت الجنيه القديم. انا بقول للناس ده الجنيه، وده الجنيه ليه بفكر شكله الناس. القديم كمان. شكله القديم، اخترت شكله القديم. شكله قديم عشان الناس
تعرف ان الجنيه ده له قيمه، وان كان في رجاله وكان في ناس بتخاف على مصر. المفروض الناس دي ترجع تشوف ايه التاثير، لان احنا يعني احنا عندنا رئيس يعني اعلى يعني من احسن رؤساء الجم بصراحه. الرئيس السيسي ده من احسن رؤساء الجم، ومعظم الناس بتقتنع بيه قوي، بس ما فيش اللي بيساعده خالص. يعني عايز الناس اللي تساعده، مش الناس اللي عماله ناس عماله تحول في دولار وناس مش عارف تشتري دولار يعني في حاجات عجيبه تتعمل. انا بقول والناس تشتغل، يعني الناس وكل واحد عايز يتوظف. هو يعني الناس تتوظف كلها يعني كل الناس موظفين؟ ما ينفعش. لازم اللي بيشتغل يعني لازم يبقى في عامل، ويبقى في دكتور، ويبقى في مهندس، وفي هي الدنيا كلها كده. فما عادش حد بيشتغل. انت دلوقتي بتجيب اي حد تقول له تعالى اشتغل، هشغلك يا سيدي ب 2000 جنيه، مش عايز. يعني واحد بيجي بيشتغل حتى في واحد يوميته مثلا 100 جنيه وتجيبيه بالعافيه، وعايز ثاني يوم ما اشتغلش، ثالث يوم ما اشتغلش. فلا في صعوبه جامده جدا في العماله. ويعني وفي ناس بتاثر في الناس اللي هي البسطاء اللي هم اللي عندهم يعني شويه حب لمصر شويه، في ناس بتاثر فيهم بتعمل لهم احباط. طيب انا عايزك اسال حضرتك، الماده او المواد اللي بتستخدمها في صناعه المجسمات دي بتكون ايه، وبتبتدي العمل فيهم كل سنه من قبلها بقد ايه؟ هو كان يعني نقول مثلا شهرين او شهر ونص قبل عيد شم النسيم. قبل عيد شم النسيم. تمام. ليه؟ انا طبعا عندي انا بشتغل طبعا اعلان وخط الشغل بتاعنا، فما ينفعش اتوقف. في نفس الوقت ان انا بعمل الشغل ده يعني ملوش عائد، يعني عائد المادي حب الناس. فلازم طبعا شغلنا اللي هو يمشي، لان بيصرف على الحاجه دي. بالطبيعه ان احنا بنشتغل شغلنا طبيعي، فلازم كل يوم مثلا اختار ساعتين ثلاثه. اما بقى بالنسبه من قبلها بشهرين. انت عايزه تقول من قبلها بشهرين او بشهر ونص. حسب الموضوع. لما الموضوع مثلا هيحتاج شخصيات كتيره بدون شهرين. حسب يعني الشخصيات الكتيره دي الوش ده بياخد وقت كبير عشان يتعمل. طب والمواد اللي مستحقة؟ المواد بقى ده عباره عن فوم، كتل فوم كده بتتنحت بتتجهز، وابدا بقى افحر فيها، اعمل اللي هو حته يعني تعالى من الاول مثلا، من الاول خالص. تعالي هنا اهو لحظه على الستاند ده، الستاند ده الستاند ده ركز عليه شويه كده. الستاند ده الفوم اهو من تحت بيتنحت، وبعد ما بيتنحت عشان الفوم طري هتلاقي طري بيفرط كده، فبنضطر ان احنا نحط عليه ايه، بنعمل له ماسك من الورق. بعد ما تعمل ماسك وينشف خالص بنديله حاجه كده زي المثبت زجاجي، ياخد 20-3 يبقى زي يبقى كده ناشف. وملامح الوش بتبقى باينه. الملامح باينه. بعد كده بنديله بقى وشين 3 ابيض اللي هو البلاستيك اللي زي ده بتاع الاسود ده، وبعدين بتلون. حط بقى الالوان اللي هي بتبقى زي دي، اللون مثلا بتاع الوش القريب للوش، وبنيجي احنا بقى العين بتتعمل تقسم، وفي بقى ظلال اللي هي عشان تبين الملامح. هو بيلبس لا اما باروكه لا اما بنعمل له شعر كده منحوت بالايد، وفي الاخر بتلاقي يعني ايه الى حد ما يعني الشخصيه بتاعت 70% مثلا 60-70%، يعني حتى ما بنيجي نعمل شبه حد. طيب انا عايز اسال حضرتك سؤال. تمسكك ان كل السنين اللي فاتت دي حضرتك محافظ على التراث البورسعيدي، وتعتبر حضرتك اللي قدرت تحافظ على الاحتفال دوت. أيوة. ايه راي حضرتك في ايه، او انت شايف عملت كده ليه؟ الناس بتبدا من شهرين تسالني هتعمل ايه. ايوه، يعني حضرتك بتعمل كده عشان خاطر الشعب البورسعيدي. طبعا شايف ان نفسك التراث دوت يفضل متمسك؟ طبعا انا اصلا يعني من الاصل اللي حببني فيه ان من صغري، وانا كنت عايز مش عايز، لان في حاجات كتير انقرضت. كان في اللي هي مثلا النغمه السمسميه دي اللي كانت بتبقى في الشوارع الضمه جميله كده، كل ده انقرض، ما عادش الا حاجات بسيطه جدا.
حاجات كتير قوي يعني في احتفالات اللي هي العادة القوميه دي. يعني عيد بورسعيد القومي انقرض برضه، ما عادش في احتفالات زي الاول. شم النسيم الى حد ما عشان احنا حافظنا شويه بيحيى يعني. وبعدين بدانا احنا يمكن نعمل حاجه زي بتاع ده مسابقه عشان الناس ما يبقاش انا لوحدي. ده اخر سؤال ولا عايزين نتكلم في حاجه فيه؟ نتكلم الموضوع ده باستفاضه. محافظه بورسعيد السنه دي تعتبر اول محافظه تعمل رسميا مسابقه للاولمبياد. بالظبط كده. عايزين نتكلم عن المسابقه دي باستفاضه. ما هي المسابقه دي انا ابن عمي محمد خضير اللي هو المحامي، هو فنان برضه. كنا احنا عملنا الفكره دي زمان، فهو حب يجددها وفجاه سالني قال لي يا راجل لو تعمل كذا كذا، قلت له يا ريت تعمل حاجه زي كده. ففعلا قام عامل فكره مكتوبه كده، وراحوا للمحافظ وكلمه، وبعد ما جه سالني قلت له ده تمام واحنا ندعمها ونشجعها. بس احنا طبعا ما ينفعش، احنا الى حد ما محترفين، حرقمه حرام يعني، احنا محترفين شويه. فلما يجي مثلا اي حد تاني عايز يشتغل حاجه زي كده عشان نشجعه لازم ياخد جايزه. فدي الفكره دي مش وحشه، جميله جدا. وبعدين بقى في زي زمان كان في كل مربع حاجه زي كده، وكل مربع حفله، وكل مربع زينه. يعني بورسعيد دي كانت عامله زي الجوهره برضه. هنيجي نقول يعني المنطقه بتاعتنا هي بس اللي حقيقه شويه العرب. وفي ناس كمان بتعمل معانا، يعني بيعملوا حفلات، يعني كتخرهم بيعملوا حفلات. يعني شارع ابو الحسن، شارع محمد علي بدأوا يعملوا، في شارع ابو الحسن والكسرى بدأوا يعني ده كان من السنه اللي فاتت على فكره، لان كان متعرف الثوره وقفت شويه. الحمد لله يعني بدأت ان العمليه تسلك وتمشي، وباذن الله هنشوف بورسعيد زي الجوهره ان شاء الله. يوم الاثنين في احتفاليه في مدينه المنتزه بحضور المحافظ، هيكون فيها فقرات كتير، منها فقرات فنون شعبيه وفقرات لحظات. عايزين نتكلم عن الاحتفاليه دي وندعي الناس ليها. الاحتفاليه دي يعني الاستاذ محمد دسوقي اللي هو مدير قصور الثقافه، مدير فرع ثقافه بورسعيد، برضه ده انسان يعني محترم او بامانه عامل الموضوع. يعني هو بورسعيدي عايز برضه يعني يعمل حاجه من زمان ما اتعملتش، فهو فكر في الحكايه دي. ومن ضمن برضه كلمنا، يعني جه كلمنا قال احنا عايزين نعمل، وهو صابر المكاوي، استاذ صابر المكاوي، قال عايزين نعمل انت تشترك مثلا بحاجه، او الحاج مصطفى يشتغل بحاجه، قصر الثقافه والفنون الشعبيه. فانا قلت له طيب ماشي، انا هنعمل اولمبي هنا هتبقى عن الدولار. قال لي خلاص نعمل هناك حاجه عن الادمان، ليله الادمان. ده في يوم المنتزه. يوم المنتزه هيعمل. انتشرت الباترين هنا في بورسعيد يمكن مؤخرا، تلاقي علب سجاير، اي حد عامل باترينا كده وفيها علب سجاير. علب السجاير ديت شكل، مجرد منظر. بتروح تجيبي برشام او تجيبي بانجو او تجيبي مثلا الحاجات اللي هي المخدرات. فتلاقي مثلا واحد واقف على الباترينا، وواحد والناس بقى تردد على اللي بيشتري، وجنب منه واحد بقى ايه معهوش فلوس فمش عايز يمشي، خلص فلوسه نايم بقى متدغدغ. ده مدمن يعني. عاملين حاجه زي كده تبقى ان شاء الله كويسه باذن الله. وهل في دعوه لكل شعب بورسعيد لحضور الاحتفاليه؟ طبعا المفروض، ما هو هي دعوه عمل. اي حاجه للبورسعيديه، دول حبايبنا واولاد بلدنا. هي بورسعيد انت عارف كلهم حبايب، وبلد بلد الكفاح والنضال والجدعانه والرجوله ما شاء الله. يعني ما هنتكلم عليها كتير بورسعيد طبعا. في النهايه انا هشكر حضرتك جدا على اللقاء دوت. انا سعيد والله بيكي، وان شاء الله باذن الله عايزه حضرتك دوت باذن الله السنه الجايه واللي بعدها تسجل مع حضرتك وتقدر باذن الله لحضرتك قامه محافظه على تراث بورسعيد. ان شاء الله ربنا يكرمك. شكرا جدا. شكرا.